احنا اتفقنا انه الكيرنل سايزز والنمبر اوف لايرز والنمبر اوف فولي كونكتد لايرز والحاجات دي كلها هايبر بارامترز اند وي تشوز ذم باي ديزاين. في حته احنا محتاجين نعرفها، هي ازاي نكالكوليت الكيرنل سايزز في كل لاير والاوتبوت سايز اللي هيبقى طالع من فلترنج كل لاير للي بعدها. فور اكزامبل مثلا هناخد اركتكتشر زي اللي قدامنا ده، فهيبقى داخل لنا صوره 28 في 28. اول لاير هي عباره عن كيرنلز كل واحده فيهم 5 في 5، وعندنا من دول 6 كيرنلز. طبعا احنا كل الكيرنلز لازم يبقوا نفس السايز لو احنا في نفس اللاير، فبالتالي هيبقى الفوليوم بتاع اول كيرنلز هو 5 في 5 في 6. طيب ازاي نعرف الاوتبوت سايز بتاع نتيجه الفلترنج بتاع الكيرنلز اللي هي 5 في 5 دي في الانبوت ايمج اللي هي 28 في 28؟ هنلاقي انه الريزلت هنا بتقول ايه؟ ان هي 24 في 24. عايزين نعرف جت منين رقم 24 في 6. الستة دول هم لازم يبقوا نفس عدد الكيرنلز اللي في اللاير. يعني لو انا عندي 6 كيرنلز يبقى عندي 6 اوتبوتس او 6 اوتبوت ايمجز. طبعا هي دي مش ايمجز زي ما بنشوفها، بس دي نتيجة الفلترنج بتاع الايمج بالكيرنل. دي بنسميها فيتشر ماب، اللي هو بمعنى اصح هم الاكستراكتد فيتشر من الانبوت ايمج، فده بنقول عليها فيتشر ماب. طيب فدولت لازم يبقوا 6 زي ما عندي 6 كيرنلز. طب جت منين ال 24 دي؟ ده اللي احنا هنشوفه وازاي نحسبها. نفس الكلام في كل لاير بنقدر ان احنا يعني يبقى عندنا عدد من الكيرنلز بنختاره. الاخضر دولت هم الكونفوليوشن كيرنلز، الاحمر هم الماكس بولينج كيرنلز. في الحاله دي هيبقى عندي مثلا ايه ماكس بولينج كيرنلز 2 في 2، يعني كل باتش 2 في 2 باخد الماكسيمم بتاعهم، وعندي من دول كام واحده؟ 6 برضه، لازم يبقى نفس عدد الكيرنلز. الكيرنلز الحمراء بتاعت الكونفوليوشن والخضراء الخضراء بتاعت الكونفوليوشن والحمراء بتاعت ماكس بولينج دي اللي بنسميها كونفوليوشن لاير. كل ما يبقى عندنا 2 من دول يبقى عندنا another layer of convolution kernels. ولسه هنتكلم ازاي نحسب السايز بتاع الاوتبوت. طيب اللايرز بقى بتاعت الفولي كونكتد، اول واحده فيهم لازم تكون السايز بتاعها هو عباره عن الفوليوم بتاع الكيوب اللي قبلها. الكيوب اللي قبلها هو عباره عن ايه؟ هو الناتج بتاع الفلترنج بتاع اللاير ده بعدد الكيرنلز. يعني هنا الناتج 4 في 4 وعندي 12 كيرنل. طيب يبقى في عندي كام نيورون في الفولي كونكتد لاير دي؟ هو 4 في 4 في 12 اللي هي 192. بعد كده السايزز بتاعت الفولي كونكتد لايرز اللي ممكن نقادها من هنا دي برضو ديزاين تشويس، بس لازم اول واحده تبقى هي ايه؟ الفوليوم بتاع اللي قبلها، لان احنا هناخد الاكتيفيشنز اللي في الكيوب ده وهنفردها على فيكتور طوله 192، فلازم السايز يبقى يتظبط من هنا. طيب هنيجي بقى ايه نشوف ازاي نكالكوليت الاوتبوت سايزز بتاعه الكيرنل.